غالبا قبل ما يبدا الماتش كتلقى كلشي كيدير التحليلات وكيتوقع النتيجة قبل ما تحرك الكره. هنا بغيتك تركز معايا في واحد الحاجه، واش عمرك سولتي راسك علاش كاين لاعبين كيلعبوا نفس الماتش ولكن واحد السوق ديالو كيوصلوا لعشرات الملايين وواحد باقي كيجري باش يثبت راسو؟ الفرق ماشي غير في الموهبه، الفرق انه بنى قيمة ومن بعد عرف كيفاش يبينها. وانت باغي تتعلم تبيع راسك، قبل هذا الشيء كامل خاصك تبني حاجة تستاهل تتباع باش تفيق كل نهار وانت واجد تتعلم وتبراتيكي وانت باغي شنو كدير. جاوب على شنو الحاجة اللي كتبغي دير، شنو الحاجة اللي انت مزيان فيها، شنو الحاجة اللي الناس محتاجينها، وشنو الحاجة اللي يقدروا يخلصوك عليها. الا لقيتي واحد النقطة كيتجمعوا فيها هاد الربعه، راك لقيتي اول طريق تبني بها قيمة حقيقية. وزيد حاجة مهمة، الا كل مرة خليتي الرغبة هي اللي تقرر غادي تولي غير عادة. اما الا كان الهدف هو اللي كيقرر، مع الوقت غادي تبني هوية، والهوية هي اللي غادي تخليك تكمل حتى ملي الحماس يمشي. كتب لي في التعليق شنو اول مهارة باغي تبني ولا تبنيها هذا الصيف، واهم حاجة كتب لي اي انتقاد بناء على هذه الفكرة، حيت كيساعدني نطور المحتوى. ونشوفوا في ال reel الجاي. الى هنا، السلام عليكم. السلام عليكم.